بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غتكون كبداية لأول امتحان جهوي 2018 جهة رباط سلا وقنيطرة، الدورة العادية. إذا غنبداو بالإكزيرسيس الأولاني دونك غتشوفو بالنسبة للامتحان غتيليشارجيوه في المواقع ديال الامتحانات، وخاصة في الموقع ديال الوزارة. إذا هنا بالنسبة لأول تمرين غيكون بالنسبة للكالكول نيميريك، حساب العددي. دونك اون ريزودغ. دونك في السؤال الأول ليكواسيون اللي هي دو إكس أو كاري موان إكس موان زان. مزيان، إذا هادي من الدرجة الثانية. دونك كما قلنا كنحددو كنحددو بي، كنحددو سي، هي أول حاجة. دونك هو ماذا؟ المعامل اللي حدا إكس أس اثنان اللي هو اثنان مع الإشارة ديالو، ثم المعامل اللي هو حدا إكس راه كيكون هو بي، العدد ناقص واحد، ثم هنا غيكون زائد سي ناقص واحد. تا باش نفهمو مزيان غتحطو فوق منها الصيغة العامة ديال المعادلة أو ديال ثلاثية الحدود، زائد سي يساوي صفر. جيد، مزيان. إذا عاد مباشرة نديرو ماذا؟ نديرو دلتا. دلتا هو بي أس اثنان ناقص ربعة في في سي، كيساوي بي أس اثنان هو ناقص واحد، نديرو بين قوسين الكل أس اثنان، ثم حيت هو عدد سالب ناقص ربعة في اللي هو اثنان في سي اللي هو ناقص واحد، ونديرو بين قوسين. مزيان، إذا غيساوي الدلتا ماذا؟ ناقص واحد أس اثنان اللي هو واحد، ثم هنا ناقص مع ناقص غيكون زائد، ثم ربعة في اثنان هو تمانية، تمانية في واحد هو تمانية. دونك غنلقاو دلتا يساوي تسعة. إذا اش كنلاحظو هنا؟ أكبر من صفر. دونك أكبر من صفر، دونك المعادلة، دونك ليكواسيون admis deux racines, bien deux solutions. دونك إكس واحد اللي هو ناقص بي ناقص جذر دلتا على اثنان و إكس اثنان اللي هو ناقص بي زائد جذر دلتا على اثنان مزيان، الأحسن نخدموها بهذه الطريقة. دونك ناقص بي ناقص واحد ناقص جذر تسعة على اثنان في اثنان، ثم إكس اثنان غيساوي ناقص واحد زائد جذر تسعة على اثنان في اثنان. دونك كيكون الاختلاف غير هنا في الإشارة. دونك إذا إكس اثنان كيساوي إكس واحد كيساوي دونك ناقص واحد ناقص واحد هو واحد، ناقص جذر تسعة غيكون بوزيتيف تلاتة، ثم هنا على ربعة، دونك ناقص اثنان على أربعة كيساوي ناقص واحد على اثنان. دونك مزيان، و إكس اثنان غيساوي ماذا؟ واحد زائد تلاتة على أربعة، أربعة على أربعة كيساوي واحد. إذا إس هو بين قوسين، هنا لامة عفوا ماشي بين قوسين حيت ماشي نظمة ماشي زوج فقط حلول. دونك هو ماذا؟ ناقص واحد على اثنان وواحد. جيد، إذا هذا فيما يخص السؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الأول عفوا، ثم هذا بالنسبة للسؤال الثاني، بالنسبة لهاد لينيكواسيون. دونك نورمالمون ما غاديش نقولو حل، ولكن غنقول استنتج. دونك اون ديدويغ لأن راه نفس ثلاثية الحدود. دونك راه ديجا في الأول درنا الحل ديال المعادلة. دونك غنديرو أون دو إكس أو كاري موان إكس ناقص واحد أدمي دو سوليسيون. دونك إكس واحد اللي هو ناقص واحد على اثنان، و إكس اثنان هو واحد. دونك اش خاصنا نديرو؟ غنمشيو مباشرة نديرو طابلو دو سين.
ديال اش جوج اكس كاري ناقص اكس موان زان ديال ثلاثية الحدود. دونك مزيان. دونك راه شفناه في الدرس. دونك هنا 2 كاري ناقص ناقص واحد ثلاثية الحدود من ناقص ما لا نهاية حتى لزايد ما لا نهاية، حيت يعني عندنا ماذا ناقص واحد على 2 الحل الأول ثم واحد الحل الثاني. دونك إشارة أ منساوش بأن هنا أ بوزيتيف. دونك إشارة أ في داخل الجذرين عكس إشارة أ خارج الجذرين. ثم إذا بغينا ماذا أصغر قطعا. اش قلنا أصغر قطعا؟ غنمشيو للمجالات فاش عندنا ناقص. دونك عندنا من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد على جوج اتحاد من واحد حتى زائد ما لا نهاية. مجال عند ناقص ما لا نهاية وزائد ما لا نهاية ماذا مفتوح دائما. ثم هنا هذا هو إس. ثم هنا عندنا الحلول الجذرين. اش قلنا على الجذرين؟ إذا كان أصغر قطعا يعني يكون مفتوح عند الجذرين. هذا هو الحل ديال المتراجحة، يعني اس اللي شفنا في الآخر. جيد. ثم السؤال الثالث، حل في النظمة إيغو كاري النظمة التالية إكس ناقص إيكغيك يساوي واحد وإكس زائد 2 إيكغيك يساوي 7. إذن جيد. النظمة إذن كما قلنا دائما غادي نديرو أ بريم و بي بريم و سي بريم في ورقة الوسخ باش ما نديروش الأخر. مزيان. إذن أ هي ماذا؟ هي واحد، و أ بريم هو واحد، ثم بي هو ناقص واحد، ثم بي بريم هو زايد 2 يعني 2، ثم سي هو واحد، و سي بريم هو 7. مزيان. إذن اش خاصنا نحسبو؟ لو ديتيرمينون. دونك اللي هو أ بريم لاباس، بي بريم على الأقل باش نكتبو قاعدة على الأقل ناخدو نصف نقطة لأن المراحل تصحح. إذن واحد ناقص واحد 2 يعني كتساوي واحد في 2 ناقص عفوا هنا ناقص واحد في لا بأس بحال في واحد لا بأس. ثم يعني أن دي يساوي ماذا؟ 2، ثم هاد ناقص غيكون زائد واحد في واحد وواحد يعني دي كيساوي 3. إذن فهو يخالف صفر. مزيان. جيد. إذن اش خاصنا نحسبو؟ غنمشيو نحسبو دي دو إكس لأن خاصنا نحددو إكس و إيكغيك. دونك دي دو إكس غيكون ماذا؟ أ بريم غنعوضوها بسي بريم، بي بريم غنخليوها كما هي. دونك يعني واحد 7 وناقص واحد 2. ثم إذن واحد في 2 ناقص 7 في ناقص واحد. نعم. إذن دي دو إكس تساوي 2 ناقص هي زائد 7 في واحد 7، 2 زائد 7 هي 9. جيد. ثم دي دو إيكغيك أ بريم سي بريم غنعوضو بي بريم سي بريم. إذن واحد ثم سي بريم اللي هو واحد 7 يعني كيساوي واحد في 7 ناقص واحد في واحد يعني كيساوي 7 ناقص واحد اللي هو 8. نعم. جيد. إذن أ بريم واحد سي بريم واحد 7. مزيان. جيد. إذن دونك إكس اش كيساوي؟ هو دونك دي دو إكس على دي يعني دي دو إكس اللي هو 9 على ماذا؟ دي اللي هو 3 يعني كتساوي 3. ثم إيكغيك كيساوي دي دو إيكغيك على دي اللي هو دي دو إيكغيك هو 8 على
تلاتة فقط، ميمكنش يعني نديرو الاختزال. دونك إذا اس كيساوي ماذا؟ هو زوج إكس إيكغيك 8/3. دونك جيد. 3 9. هناك خطأ، لا انتظروا، هناك إذن عفوا هنا 7 - 1 يساوي 6، يعني 6/3 يساوي 2. إذن هنا 3/2. لأن مزيان إلا لقينا يعني لقينا الحلول ونعوضهم. 3 - 2 كيساوي 1، ثم 3 زائد 2 في 2 2 في 2 4 زائد 3 7. صحيح. إذن نركزو مزيان، ربما يعني في السرعة راه تيكون أخطاء. إذن لا بأس، جيد. إذن المهم أننا نعرفو الطريقة ونركزو مزيان على الحساب. جيد. إذن هذا فيما يخص النشاط الأول. ثم بالنسبة للنشاط الثاني فهو ضمن هذا يعني ضمن هذا الدوسيي. دونك يتكون قسم من 4 تلميذا من بينهم 16 من الإناث. دونك لي غارسون، دونك لي في هو 16 و لي غارسون معرفناش. دونك التوتال كيساوي 40. دونك لي غارسون راه هو التوتال ناقص لونسومبل ناقص التوتال ديال لي في، يعني 40 ناقص 16 دونك كيساوي 24. دونك 24. جيد. إذا مزيان. اش بغينا؟ دونك لو بورسونتاج ديال لي غارسون هو ماذا؟ هو لو نومبر ديال لي غارسون على نومبر سومبل توتال، لا لو توتال ديال سميتو. دونك هنا 24 على ماذا؟ مضروبة في 100 مقسومة على 40. دونك جيد. دونك غتعطينا هنا 240 مقسومة على 4 يعني 60. تعطينا 60. نعم، لأن 0 6 24. دونك 60 في المئة. جيد. ثم نمشيو ليكزيرسيس الثاني الثالث عفوا، هما لي سويت. وهنا خاصة هنا عندنا أريتميتيك. جيد. إذا هنا دو ان بارتي ان هي السويت اللي هي أريتميتيك. دونك اغ معرفناش، او زيرو اللي هو قلنا او زيرو شنو هو؟ بروميي تيرم هو 6، و عندنا او لي 20 كيساوي 46. مزيان. دونك هنا مونطخي كو ار ايكال 2. مزيان. إذا كيفاش غنديرو؟ خصكم تعرفوا واحد القضية، أن من الأحسن غنخدمو بالعلاقة ديال لو تيرم جينيرال، أو لا دونك بهاد الطريقة من أو صفر حتى لأو لي 20، يعني من أو لي صفر حتى لأو لي 20 شحال من إغ غنزيدو 20 في إغ، يعني أن أو لي 20 كيساوي ماذا؟ أو لي صفر زائد ان ناقص بي 20 ناقص صفر في إغ، يعني أن أو لي 20 هو 46 و لي صفر هو 6، 20 في ناقص صفر هو 20 إغ، 20 في إغ. شفتو منين جات هاد 20 إغ؟ دونك مزيان. هادي عندنا على شكل معادلة. دونك 20 إغ زائد 6 تساوي 46.
يعني أن 20 إغ كيساوي 46 ناقص 6، يعني كتساوي 40. دونك إغ كتساوي 40 على 20، يعني أن إغ كتساوي 2. جيد. إذا هذا هو السؤال الأول. إذا غنشوفو السؤال الثاني. إذا السؤال الثاني يقولي n le terme général en fonction de n. Donc on a يقولي n بين قوسين c'est une suite اللي هي arithmétique avec r est égal à 2 يقولي صفر يساوي 6. هاكا. دونك مزيان. دونك كيل كو سوا n لابد نكتبوها حتى سيت ان كونديسيون. يقولي n الحد العام كيفاش تنديرو ليه؟ هو يقولي p زائد n ناقص p في r مجموع الحدود. مزيان. يقولي n هو اللي بغينا، يقولي p غنعوضو هو الحد الأول عندنا نيت يقولي صفر، زائد دونك n غنخليوها كيما هو، و p هو اللي كان يقولي p هو يقولي صفر، يعني p غيساوي ماذا؟ صفر مننساوش، في r هو 2. مزيان. يعني دونك يقولي n اش كيساوي 6 زائد n ناقص صفر n في r زائد 2 n. إذن هذا هو ماذا؟ الحد العام. ولا ممكن نكتبوها جوج n زائد 3، ولا ممكن نديرو التعميل n، ولكن بلاش. إذن من الأحسن نديرو هاد تنحبسو في هاد الصيغة. مزيان. ثم السؤال الثالث. Donc montrer que 2018 est l'un des termes de ELN. خصنا نبينو بأنه حد من حدود ELN 2018. دونك اش خاصنا اون ريزودر ELN يساوي 2018 تيل كو n appartient à n. يعني خصنا بحيث يكون n عدد صحيح طبيعي. مزيان. دونك أولي n هو جوج n قدوها لا بأس زائد 6 تساوي 2018 عند تغيير يعني ترتيب الأعداد في الجمع، فالجمع تبادلي لا يطرأ أي شيء. إذا جوج n كيساوي ماذا؟ 2018 ناقص 6، يعني كيساوي دونك جوج n كيساوي ماذا؟ 2012. دونك n كيساوي 2012 مقسوبة على 2، دونك غيعطينا كام؟ دونك غيعطينا 1006. دونك كيعطينا 1006، و 1006 سي ان نومبر اونتيي ناتوريل. دونك 2000 دونك دونك n كيساوي 2012 على جوج يعني 1006 وعدد صحيح طبيعي. إذن donc 2018 est l'un des termes de E de n. Donc la quatrième question هو S. donc S اللي صفر اللي واحد تل اللي 106. donc on a دائما هادي خصنا نكتبوها suite arithmétique avec R égale 2. هذا أولي صفر هو اللي تيهمنا مع أولي 106 هو 6، و أولي 106 راه شتو هو نيت هو 2018. دونك إذا اس غنحسبوه بعد القاعدة اللي هو ماذا؟ دونك اس هو ان ناقص بي زائد واحد في أولي بي الحد الأول في المجموع زائد أولي ان الحد الأخير في المجموع على 2. يعني n غنعوضو به هو ماذا؟ 1006 ناقص بي هو صفر زائد واحد في أولي صفر زائد أولي 1006 على 2. يعني 1006 ناقص صفر زائد واحد غتعطينا 1007 في هنا
6 زائد 2018 على 2. دونك غنلقاو دونك خصنا نحسبوها. دونك هنا 2018 زائد 6 غتعطينا 2024. 2024 مقسومة على 2 غتعطينا 1012. دونك غنستعملو الآلة الحاسبة وغنلقاو 1007 في يعني في 1012 غتعطينا. دونك غيعطينا اس كيساوي 1,019,084. إذن لا بد نديرو النتيجة لأن هنا يسمح باستعمال الآلة الحاسبة. إذن هذا فيما يخص التمرين الثالث ديال المتتاليات. إذن هناك التمرين الرابع ثم التمرين الخامس. إذن هنا بالنسبة للتمرين الرابع باش إذن هنا في الطريقة ديال التعامل مع الامتحان. إذن هنا تديرو التمرين الأول والتمرين الثاني مزيان، عاد تمشي للتمرين الخامس حيت ساهل ديال التعداد ساهل، ثم التمرين الثالث. هاد التمرين الرابع هو الأخير باش يعني التمرين الرابع إلا كان ممكن يعني ديك 45 دقيقة حتى ساعة تخليو يعني ديرو فيه الإجابة ديال التمرين الرابع. إذن إن شاء الله غنشوفو النشاط الخامس. إذن إكزيرسيس 5. عاد نرجع للنشاط الرابع. إذن أولا بغينا سي جوج 4 اللي هو ماذا؟ ترتيبة 2 4 على 2 عاملي، يعني على بي عاملي، يعني 2 عاملي. هنا قلنا عنصرين يعني 4 في 3 ثم 2 في 1 حتى لواحد، ثم 4 يعني في 3 12 على 2 يعني كيساوي 6 لاباس، ثم زيد 2 من 9 ترتيبة عنصرين من 9 على 2 عاملي، يعني 9 في 8 عنصرين ثم 2 في 1. دونك كتساوي يمكن لا بأس 8 على 2 يعني 4، 9 في 4 تساوي 6 و30. جيد. إذا هذا فيما يخص السؤال الأول. إذا غنشوفو السؤال الثاني يعني عندنا جوج ديال النماذج، جوج ديال الأسئلة. إذا تتكون باقة ورد من وردتين بيضاوتين. دونك عندنا بلونش مزيان نديرو التشكيلة، ثم 4 وردات حمراء غوج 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 غوج، ثم صفراء 3 صفراء جون. مزيان واش عندنا عشوائيا وفي آن واحد. دونك يعني سميلطانيمون اي او ازار. دونك مزيان. دونك عندنا سي دو بي من ان منساوش. دونك دونك عدد الاختيارات. دونك يعني سي نختار ماذا؟ وردتين جوج من بين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بين 9. دونك سي 2 9 راه حسبناها مباشرة يعني كتساوي 36. لا بأس نعاودوها من بأس. دونك جوج من 9 على 2 عاملي يعني عنصرين 9 في 8 على 2 في 1. هنا 4 9 في 4 يعني 36. هلا ممكن دير دابخي لا كيستيون دونك قلنا سي دو جوج من 9 تساوي 36. مزيان. ثم بي حدد عدد الاختيارات للحصول على وردتين من نفس اللون، يعني
دونك اون ميم كولور. دونك عندنا يعني من نفس اللون، يعني ممكن يكون بي بي او لا ار ار او لا جي جي. نعم. دونك مزيان. دونك الا كان بي بي يعني عنصرين من بين شحال من عنصرين، او زائد، ثم غوج عنصرين من بين 4 عناصر، ثم عنصرين من بين ثلاث عناصر إلى غيكونو يعني صفراوتين. دونك هادي جوج على جوج عاملين غتعطينا عصران واحد. هنا جوج من 4 على جوج عاملين زائد جوج من 3 على جوج عاملين. دونك يعني كتساوي، هادي كتساوي جوج في واحد على جوج في واحد زائد دونك 4 في 3 على جوج في واحد زائد 3 في 2 حيت عنصرين ثم جوج في واحد. هادي كيساوي هنا واحد زائد هنا جوج في 3 يعني 6 زائد هنا 3 يعني كيساوي شحال؟ دونك 4 كيساوي 10. جيد. إذا هذا فيما يخص ليكزرسيس ديال النشاط الخامس. إذا مزيان، من بعد إن شاء الله غنتقلو إلى النشاط الرابع. إذا غنتقلو دابا ليكزرسيس 4، إذا اللي هو خاص الفونكسيون هوموغرافيك. دونك سوا اف une fonction numérique d'un changement réel x défini par x moins 3 sur x plus 1. Donc S de f, c'est la représentation graphique de f dans un repère ordonné dans un repère OIG. مزيان. إذا أولا نديرو f دونك مجموعة التعريف. دونك كتساوي x تنتمي إلى r بحيث x زائد واحد تخالف صفر. نعم، يعني أن x تنتمي إلى r بحيث x سيخالف ماذا؟ ناقص واحد. وتنديروها على هذا الشكل. إذن يمكن حساب صور جميع الأعداد باستثناء العدد ناقص واحد فقط دائما. مزيان. ثم السؤال الثاني، هنا غنحسبو لا ليميت ديال x voisinage بلس لانفيني ديال f دو x كتساوي لا ليميت x إلى زائد ما لا نهاية x ناقص 3 على x زائد واحد. مزيان. إذن كتساوي لا ليميت x إلى زائد ما لا نهاية الأكبر حد x على x، x على x يعني كيساوي واحد. وهنا قال لنا بأن سميتو جيومتريكمون لي ريزولطا. دونك هنا اش كنلاحظو هنا؟ دونك غيعطينا واحد لاسامبتوت اللي هو اش. دونك هنا غيعطينا ماذا؟ غيعطينا ان اسامبتوت اللي هو هوريزونتال. حيت دائما الا كنحسبو عند زائد ما لا نهاية تنلقاو واحد العدد هوريزونتال. دونك بالمعادلة ديالو y يساوي واحد. دونك نفس الشيء إلا حسبنا عند ناقص ما لا نهاية، لا ليميت x إلى ناقص ما لا نهاية x ناقص 3 على x زائد واحد x إلى ناقص ما لا نهاية x على x يعني كيساوي واحد. دونك نفس الشيء. دونك انسامبتوت قلنا واحد فيهم هوريزونتال y يساوي واحد. نعم.
إذا مزيان. ثم السؤال الموالي هو يعني باقي السؤال، دونك هذا أ، دونك باقي في السؤال الثاني بي. السؤال بي دونك غنحسبو النهاية ديال اف دو اكس عند يعني اكس لا ناقص واحد، دونك على يمين ناقص واحد، دونك هي النهاية اكس لا ناقص واحد، دونك اكس ناقص ثلاثة على اكس زائد واحد، يعني واحد ناقص واحد ناقص ثلاثة عفوا على ناقص واحد زائد واحد، دونك عندنا ناقص ربعة على صفر. دونك خاصنا ماذا نديرو طابلو دو سين ديال اكس زائد واحد ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. دونك عندنا ناقص واحد، دونك إشارة أ عكس إشارة أ ناقص، دونك هنا غتعطينا ماذا بلوس، دونك يعني ناقص غتعطينا ناقص ما لا نهاية. بالنسبة ليميت إكس ناقص على يسار ناقص واحد، هي لا ليميت إكس على يسار ناقص واحد ديال إكس ناقص ثلاثة على إكس زائد واحد، ناقص واحد ناقص ثلاثة على ناقص واحد زائد واحد، يعني ناقص ربعة على صفر ناقص ناقص على ناقص زائد على نهاية. طيب جيد. إذا التأويل الهندسي هنا غيكون ماذا؟ دونك سي دو اف ادمي ان سامبتوت هو vertical égale x égale à moins 1 moins 1. مزيان. دونك السؤال الثالث دونك كلكو سوا x تميل دو اف بريم دو اكس اش كتساوي ربعة على اكس زائد واحد الكل أسي اثنان. دونك عندنا اف بريم دو اكس كتساوي اكس ناقص ثلاثة على اكس زائد واحد بريم، دونك كما قلنا واحد ناقص ثلاثة واحد، ثم اكس زائد واحد الكل أس اثنان، يعني واحد الكل أس اثنان، دونك واحد في واحد ناقص واحد في ناقص ثلاثة، دونك يعني كتساوي واحد ناقص زائد واحد في ثلاثة هو ثلاثة على اكس زائد واحد الكل أس اثنان، يعني ربعة على اكس زائد واحد الكل أس اثنان. دونك مزيان. ثم جدول التغيرات، دونك قلنا اف بريم دو اكس أصغر قطعا من أكبر قطعا من صفر عفوا، لأن هادي بوزيتيف، دونك جدول التغيرات غيكون على هاد الشكل، ناقص ما لا نهاية، مننساوش ناقص واحد زائد ما لا نهاية. اف بريم اف، دونك هنا زائد أكبر من صفر، دونك هنا تزايدية، دونك هنا عندنا قسمة لا نهاية لقينا فيها واحد، وهادي حتى هي واحد، هادي زائد ما لا نهاية على يسار زائد ما لا نهاية، وهادي على يمين ناقص ما لا نهاية. إذن هذا هو جدول التغيرات. ثم رابعا بغينا الصورة ديال ثلاثة، هي ثلاثة ناقص ثلاثة على ثلاثة زائد واحد، يعني صفر. الصورة ديال واحد ناقص ثلاثة على واحد زائد واحد، يعني ناقص اثنان على اثنان، يعني ناقص واحد. الصورة ديال ناقص اثنان ناقص ثلاثة ناقص اثنان زائد واحد، دونك ناقص خمسة على
دونك هنا ناقص واحد يعني 5. دونك الصورة ديال ناقص 5 ناقص 5 ناقص 3 ناقص 5 زائد واحد. دونك ناقص 8 على ناقص 4. دونك يعني كتساوي ماذا؟ 8 على 4 جوج ناقص جوج. نعم عفوا. دونك هنا الصور اف اللي 3 كنعوضو العدد بهاد العدد. دونك كنلقاو صفر الأخرى واحد ناقص واحد. بالنسبة لناقص 2 5 ثم بالنسبة لناقص 5 تعطينا 2. جيد. إذن ثم غنشوفو إنشاء ديال سي دو اف في معلم متعامد ممنظم أو إي جي إذن مزيان عندنا مبيان متعامد ممنظم. دونك كنحترمو التربيعات. ثم إذا عندنا ماذا؟ لقينا يعني إكغيك يساوي ماذا؟ يساوي واحد هو الاسمتوت اللي هو هوريزونتال. ثم في إكس ناقص واحد هو فيرتيكال إكس يساوي ناقص واحد. أول حاجة هما هادو. ثم بعد ذلك عندنا ماذا؟ خاصنا تقاطع مع محورين المعلم. إذا عندنا الصورة ديال صفر. دونك الصورة ديال صفر هي صفر ناقص 3 على صفر زائد واحد على ناقص 3 على واحد ناقص 3. دونك صفر ناقص 3 ها هي. ثم معادلة. دونك إكس ناقص 3 على إكس زائد واحد يساوي صفر. يعني إكس ناقص 3 يساوي صفر. يعني إكس يساوي 3. مزيان. وعندنا الصورة ديال ناقص واحد هي 5. الصورة ديال ناقص جوج عفوا هي 5 وناقص 5 هي جوج. إذن صفر واحد. الصورة ديال واحد هي ناقص واحد هي فقط. إذن هذا هو يعني. دونك غنجيو من هنا غيمر هاد النقطة ديال الصورة ديال واحد ثم غيتقاطع مع هاد النقطة اللي الوصول ديالها 3 ثم غيمشي مع سي هاد ثم نفس الشيء. إذن هاهو جاي من هنا ثم صافي. إذن هذا هو سي دو اف وهو بارابول. دونك جيد. ولكن مزيان إلا درتو هادو يعني في ورقة التحرير. إذن هذا فيما يخص هذا الامتحان هذا. إذن إن شاء الله لنا موعد في تصحيح الامتحان جديد إن شاء الله في حصة مقبلة. إذن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.